اوكي، السلام عليكم، حياكم الله، يا هلا وسهلا، معاكم راشد اور دي ار ان فيديو جديد. في شيء كل العالم جربته الا انا. قصدي كل العالم واكثر شيء البنات يعني. فهمتوا؟ بس بجربه. يلا خليكم مع المقطع. شوفوا انا وين. اول شيء تقطعون هذه. اوكي اوكي صار لكم شيء في اليوم. اوكي تقطعون هذه شوي بس، كلها موي بس. يلا طبعا خلوه قطع اصغر احسن. اوكي عشان انها بتنقلي. اوكي ترموا له هناك. شوفوا كيف تقطيعي بيض. بس هذا القطع تكفي. يحمي شوي. هذا طبعا خلوه يفوت لحاله. اوكي بعدين اوي اوي والله ما عرفت. طيب اوكي اخاف. اوكي شو تسوون الحين؟ والله هذا حامي. جبت العيد. كيف؟ كيف كذا؟ كيف شباب وحقتوني؟ يا ابوي بغيت ازلق. انا ما ابغى احط ولا اقول لك هو الماي. يلا اوي كيف مسوي فيها شيف يعني. حرقت نفسي. اصابعي الحين 10 ايام ما راح العب فورتنايت بسبب اصابعي محترقة. قول لي وش ذا؟ يا كفتة ايش الهرجة دي؟ شوفوا يا شباب انا بطبخ صرت حلو. ما قلت لكم المقطع اليوم نفس البنات. شوفوا يا شباب انا كفتة ابو الكفاتي. اوكي كذا صح؟ قول لي
البنات اذا يعرفون يسوون مثلي اعطيهم اللي يبغون. شباب اي صديق، رجع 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 امزح امزح يا شباب، شباب الجروب، اتمنى انكم تتفاعلون. ايش دخل؟ لا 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 لا، بجيب العيد والله، بجيب العيد. بجيب العيد، بجيب العيد، بجيب العيد. صديق والله يا شيخ مستحيل اغلب البنات يا شيخ، ومع السلامه. بالنسبة لي حار بزيادة، وثاني شيء والله طعم مرة كويس. اوكي المسامة ما ما حبني، ما مجبور اظل اشتاق. ونوصل يا ريال. شوف ونوصل يا شيخ قام يتلصق في يديني هذا. تمام شباب. اوكي جايز، وصلنا لاخر المقطع. لا تنسى اللايك اذا عجبك الفيديو، والسبسكرايب، وشاركنا السلايد. يلا على